منو؟ I love you. I love you. I love you too. شنو هاي؟ مين هاي الحجية؟ مين؟ أني. ايه. I my brother. هاي my father. إيه. وانت شني؟ I my brother. انت my mother. شو هذا my father طاق له الجفاف؟ مسوي حديد. شو مسوي؟ حديد. مسوي حديد. اي. مو وجهك مو مال حديد. مسوي حديد، شو اللي يسوي حديد هيك يصير. يعني قصدك مسوي رجيم. اي، رجيم مسوي. اقول صاير ضعيف موني. وانت شني؟ ايش تردون انتم مين؟ انا دارت. احنا جيرانكم. انتم جيراننا جدا حاطين. اي. جيراننا القديمين. احنا خبرنا. I love you خاله. شنو هاي؟ والله خاله تخبل. بس انت شايفك، ما ادري وين شايفك انت. انا father، هاي mother. انت father؟ اي. اول مرة اشوف father طاقة جفاف. هاي mother. أنا mother. انت mother. صدق الله، بس انت مو جيراننا، انت ما انت لينا وين نبي مسوي شوارب وايد كذبين علي انت، بس انت لينا مبينة انت وهاي مو نبي. صوتكم، مو صوتكم، صوت احنا نتعرف عليكم، احنا جيرانكم للجدد. روح روح، شلون جيران؟